عليكم، اهلا وسهلا بكم شباب. فيديو جديد. طبعا انا حولت القناة الى جيمنج، يعني راح اتخصص بهاي اللعبة. ولو هي هاي اللعبة يعني انتشارها ضعيف بالعراق. اكثر شيء اللي يلعبوها، انا دا اراقب عن طريق الترند، اللي يلعبوها بروسيا واوكرانيا والصين، واعتقد الهند، وكم دولة من شرق اسيا، اليابان، الصين، تايلاند، هيك دول. بس يعني أنا شوية هسه دا أبث الموضوع باللغة العربية، وراح أضيف ترجمة باللغة الإنجليزية وجميع اللغات. يعني أحاول أبدي بها انتشارها بالعراق يعني بالبداية، وطبعا الوطن العربي بشكل عام. عندي أصدقاء من المغرب ومن مصر وأعتقد من تونس يلعبون هاي اللعبة، بس قلة يعني إذا تقارنها ويا باقي الألعاب. يعني هاي اللعبة قليلة كلش، حتى بنتائج البحث باللغة العربية تطلع فد شي قليل. بس هي لعبة حلوة تسوى يعني ليش عرفت الببجي كانت مليانة هكرات ومليانة طلايب ومشاكل، وكل ساعة يجيك باند ويجيك 10 سنوات باند وثلاث اشهر باند. على شنو التعب هذا؟ هاي اللعبة ما بيها اي هكر، وتعتمد على الاحتراف، وبمرور الوقت راح تاخذ الاحتراف، وما تشوف قدامك لا هكر ولا واحد يحكي ولا كذا. وحتى يعني صوت ما بيها، هي بس كتابة. لا تريد تكتب اصلا ما تلحق تكتب، لانه انت راح تنتهي بالمعارك وتدخل بمعارك وتلاص عليك. فالمهم على كل حال، اليوم هذا الفيديو اريد اشرح لكم عن موضوع المعدات اللي خاصة ويا الدبابات. المعدات هذه اللي ترفقها هنا، يعني مثلا الإخفاء، مجال الرؤية، المحرك، الدرع، كذا إلى آخره. فراح أبدي وياكم بالدبابات الخفيفة. الدبابات الخفيفة مثلا هاي عندك ال LTTB. إذا نروح على الخصائص مالتها الأصلية، خلينا نبدي بالإخفاء أول مرة. الإخفاء هسه أنا ويا تركيب المعدات صاير عندي 61 هذا أثناء الثبات. يعني إذا أنت ثابت ما تتحرك 61 يعني في نسبة كلش عالية. بس إذا نغيره نخليه على المجال الرؤية، راح ترجع هو الضبط الافتراضي مالتها 51. ايش قد قلنا كانت 61، يعني زاد لك 10. فهذا الموضوع يساعدك بالإخفاء أثناء الثبات. يعني إذا تطلع، يعني أنت خاتل ورا بيد، تطلع والعدو قدامك، تطلع ترمي وترجع. من ترجع بهاي الرجعة مالتك هو راح يكشفك، بس شنو؟ من تبقى ثابت لمدة 3 ثواني انت راح تختفي. فبهاي 3 ثواني انت تقدر تنهزم، تغير مكانك، تطلع تروح تفتر من غير مكان. فهاي فائدة من شغلة الإخفاء أثناء الثبات. أثناء الحركة، يعني إذا أنت بمكان بعيد وانكشفت، فأثناء الحركة ال56 هذه رقم عالي، فأثناء الحركة تختفي، فما راح يشوفك. تبقى ممكن إذا شايفين بعض الفيديوهات اللي أنا ناشرها، تضرب الصاروخ عليك يلا عشوائي تجي فيك بيه. فهاي تعتمد على خبرة اللاعب والبديهية مالته، يعني شلون يقولون الحاسة السادسة. فتعرف هذا وين الشخص اتجه، وتضرب عليه صاروخ وتفجره وهو مختفي. فهاي نسبتها كلش ضعيفة. بس هو على كل حال اثناء الحركة يصير اختفاء عالي كلش على ال LTTB بالنسبة للدبابات الخفيفة ال LTTB. هنا عندك عند اطلاق النار من الثبات 15. يعني انت اذا ثابت الاخفاء مالتك 61 عالي، الا واحد يصير قريب عليك يلا يشوفك، يعني بعد 250 متر 200 متر يشوفك، بس لازم يوجه عليك الكاميرا. بس اذا انت تضرب صاروخ وانت على بعد 300 متر ممكن تنكشف، لانه راح يقل عندك نسبة الاخفاء، العفو.
هسه هاي بالنسبة لإخفاء الدبابات الخفيفة. نجي هنا على الدبابات المدمرة. هاي مثلا دبابة مدمرة، نجي نشوف المعدات مالتها. هنا طبعا بالنسبة لهذا ال WT الإخفاء مالته كلش عالي، فليش أنا أستخدمه أكثر شي؟ لأنه بيه دمج عالي، بيه إخفاء عالي، حتى أثناء الحركة إخفاء كلش عالي. فإذا تشوفون هذه المدمرات نفس الشيء، يعني بشكل عام الإخفاء تقريبا نفس الشيء، يعني حركة وثبات وإطلاق نار. بس تعتمد على تصميم الدبابة، شكلها، حركتها، سرعتها، يعني كل واحد حسب اختياره وحسب لعبه. كل الأحوال هي هذا الإخفاء راح يخفي لك الدبابة خلال وقت معين، هاي وظيفته. هسه نجي على مجال الرؤية. مجال الرؤية بالأصل إذا تخليه على الإخفاء وتروح على هاي الترقيات وتروح هنا على هذا مجال الرؤية، راح تلقى مجال الرؤية الحقيقي الأصلي للدبابة. هسه مثلا هاي 258. نرجع على هذا نضيف المعدات، راح يصير شقد 271، يعني شقد ضاف 12.9 لمجال الرؤية. هنا عندك هذا ممكن يقلل، احتمال يقلل بنسبة 10% فرصة ضرر المحرك، ممكن يقلل باحتمال نسبة 8%، يعني احتمالات ممكن تصير ممكن ما تصير، يعني هي نسبة ضعيفة. فهذا الاوبشن، هذه المعدات اللي هنا اللي هي اسمها النشاط، فهاي احتماليتها ضعيفة كلش، بس انت حسب رغبتك يعني شلون تختارها. هسه مثلا هذا راح يعطيك زائد 10% وخزان الوقود وقوة تحمل حامل الذخيرة، قم بزيادة قوة تحمل النماذج وقلل من ضرر الاصطدام. يعني هذا فد احتمال، يعني ما اعرف، يعني حسب كل واحد ولعبه بعد. بالنسبة هذا قوة القتال هنا، هذا الاوبشن كلش مهم، كلش مهم، لان هذا هنا راح يزيد لك وقت التحميل. هو هذا اهم شيء عندنا، وقت التحميل 0.96 يعني تقريبا ثانية، يعني هاي الثانية راح تفرق عندك هواية. هسه هذا الدمج مو مشكلة، هسه انت لا خليه دمج يعني ما راح يفرق عندك هواية، انت ممكن اغلب الوقت راح تظل تفتر وتدور على شخص. بس هنا عندك مرات تتوازن، واحد يحاصرك، اثنين يحاصروك في مكان، فتحتاج الى وقت اعادة تحميل اسرع، فالافضل تخليه على وقت اعادة تحميل اسرع اللي هو هذا الاوبشن. نجي على الخط الثاني. هنا هذا فد شيء مهم كلش، هذا المحرك، هذا المحرك كلش مهم. اذا تجي على المحرك تشوف الاشياء اللي راح يزيدها، تلقاها 4 اشياء. مثلا متوسط السرعة، صحيح هي واحد قليلة، بس هنا راح يزيد عندك غير اشياء، قوة المحرك، معدل الدوران، هذني كلهن راح يزيدن. بينما اذا تخليه على هذا راح يزيد عندك بس معدل الدوران، وراح تشوف الدبابة شوية صارت ثقيلة. اذا تخلي على هذا ثقيلة راح تستفاد بس شغلة واحدة اللي هي بس شغلة معدل الدوران، فما راح تنفع. هذا احكي لك الدبابات كلها بشكل عام، يعني هن هذين تقريبا كلهم بشكل عام. بس انت اكو فد شغلة هسه بعدين راح اقول لكم عليها، شنو اللي يفرق هنا بهذين الاوبشنات. هذين اكو فد اختلاف بين دبابات درعها قوي ودبابات درعها ضعيف، بس هاي الشغلة بيها اختلاف. عندك هنا شغلة الدرع، هنا شغلة الدرع بالنسبة للدبابات اللي درعها خفيف او يكاد يكون يعني غير موجود نهائيا، يعني اذا تخليه يقوي من درع الدبابة زيادة 4% بس لدرع هيكل والبرج، يعني هاي ال4% ما راح تزيد لك فد شيء، ما راح تبين اصلا. فانت اذا تخليه على نقاط الضربات هواية احسن.
يعني مثلا عندك هسه هاي الدبليو تي نهائيا ما بيها درع، صاروخ يجي يدمجها 1000 مرات تجيك الاف في 183 يدمجها 1300 اذا يستخدم الطلقات الجولد. فهنا شغلة زيادة الدرع ما راح تفيدك، زيد الاتش بي مالتها هواي احسن. فهذا الاوبشن مثل ما هو نخليه هنا بالنسبة للدبابات اللي درعها خفيف. نجي على هذا الاوبشن، هذا يعني يعطيك وقت تصويب اقل. هنا هذا شوف بوينت 4، هاي بوينت 4 مرات تفيد. هنا صحيح هو راح يعطيك سرعة قذيفة على وما ادري شنو، بس هاي ما راح تستخدمها هواية، مو باستمرار تستخدمها. انت احسب حساب وقت الهجومات من يهجمون عليكم وتشوف نفسك انه محتاج تعبي ذخيرة اسرع، تشوف هذاك العفو وقت تصويب اسرع، هاي اذا في حالة تتقنص يعني من بعيد. فانت اذا تشوف نفسك انه محتاج هذا او هذا، حسب نوع الدبابة. بالنسبة للدبابات القناصة مثل دبليو تي تحتاج هذا الاوبشن، وبالنسبة للدبابات اللي ثقيلة يعني والصاروخ مالتها الدمج عالي مثل الاف في 215 بي تحتاج الى هذا الاوبشن. فهذا يعطيك سرعة القذيفة ويعطيك تقليل اختراق مع المسافة. يعني في حالة اذا اجاك صاروخ على بعد 200 متر او 300 متر، مو مثل ما يجيك عن بعد من نفس الصاروخ بنفس الدبابة، مو مثل ما يجيك عن بعد مثلا 20 متر 30 متر، يختلف. فهذا الاوبشن هم حسب اختيارك انت، اهم شيء تفهمه يعني هو موجود هنا عندك معلومات. هنا يستحسن تخليه على هذا الخيار اللي هو مواد مستهلكة عالية الجودة، يتيح البونص من المواد المستهلكة أن يستمر أطول. 30% يعني نسبة كلش عالية، 30% مواد مستهلكة. المواد المستهلكة هي هذه، يعني مثلا تصليح، الحريق، المعدات مال السائق، معدات طبية إلى آخره. هنا هذا ما راح تستخدمه ولا راح يفيدك هواي، انت استخدام مواد المستهلكة أكثر. انت أصلا ما راح مو مستمر راح تستخدمه على طول المعركة هذا، فيقلل لك 15% بس بسرعة التهدئة. يعني هذا الوقت العداد اللي راح ينزل راح يقلل لك من عنده 15%، لو تحسبه يمكن يطلع 10 ثواني، فما راح تستفاد من عنده. يعني اذا تخليه هنا على 30% هواي افضل. هنا 30% لسرعة اصلاح الوحدات. هاي شوف هنا اذني اكو وحدة بصف اللغة، اثنيناتن الهن علاقة، يعني وحدة لها علاقة بالثانية. يعني مثلا هسه اذا خليت 30% سرعة اصلاح الوحدات، يعني في حالة انت استخدمت هذا المواد المستهلكة ومنتظر العداد ينزل، فهذا الاصلاح التلقائي راح يقل بنسبة 30%. 30% كلش زين، عالية، نسبة عالية. بس اذا خليه هنا يتيح لي عازل الصدمات فيها، يعني ممكن يجيك صاروخ يفلش لك الزنجيل، يقطع الزنجيل. يعني مو شرط هذا، مو فد شيء يعني. اصلاح التلقائي عازل الصدمات في حالات الحرج الحائط، يعني هذا اللي يتحول لونه اصفر مو احمر، فهذا احتمالية انه يتحول، يعني تجيك ضربة تسوي اياها احمر، ينقطع الزنجيل فد مرة، وانت تنتظر فد 4-5 ثواني على ما يتصلح، على ما تجيك فد 4-5 صواريخ تدمجك تحرقك حرق. ف 30% سرعة اصلاح الوحدات افضل، انا اشوفه افضل. يعني هذا العداد هذا اللي يظهر على يمين الشاشة، هذا يقل بنسبة 30%. نجي هنا، هاي هم شغلة كلش مهمة. هاي هنا عندك، هنا اثنين عندك تقلل من وقت التصويب، هذا وهذا. هذين اذا استعملتهم اثنيناتهم سوا راح يصير عندك وقت الفوكس التصويب على الهدف اقل. اذا نجمع هذين اثنيناتهم 4% و3% راح يصير عندك 7%. بينما لا تخليه هنا، انت راح تفقد شغلة التصويب، راح تروح الطلقة يمين شمال فوق تحت ما تعرف وين. فاذا تخلينا هذين اثنيناتهم تشغلهم
ويا هذا عندك وقت إعادة تحميل راح يصير أقل بنسبة ثانية واحدة، فراح تكمل دبابتك. هاي إذا كانت دبابة قناصة مثل الدبليو تي. بعد عندك قلت لكم شغلة الدرع. مثلا خلينا ناخذ دبابة اي اس 4 شوية درعها عالي. بالنسبة لشغلة الدرع، من تجي هنا تضغط على الترقيات، المقدمة مالتها 250 محتوى، جوانب 200، مؤخرة 170. فانت من تجي تريد تضيف شغلة الدرع هنا تقوية بنسبة 4%، فإذا تحسبها إذا تحسب ال 4% مال 250 تطلع تقريبا 4 8 و2 6، يعني هم ضعيفة، يعني هم تفيد. بس انت يعني اذا لاحظت اكو فرق، اذا ضفت هذا الاوبشن هنا ولاحظت اكو فرق ابقى عليه. اذا لاحظت ماكو فرق ارجع على هذا اللي يزيد لك الاتش بي، لانه 159 راح يزيد لك الاتش بي. 159 هواية فد شيء زين، يعني بضربتين من الدبابات المتوسطة. مرات ضربة واحدة او ضربتين يعني ممكن يبقى لك اتش بي واحد كلش كافي، ممكن تجوز تفوز به، يعني اكو احتمالية تفوز به. حتى لو يبقى لك اتش بي واحد وممكن تفوز به. فهذا الفرق هو بين الدبابات اللي درعها قوي والدبابات اللي درعها خفيف، بس هذا الفرق. وهذا يرجع حسب تجربتك انت، شوف شلون بدك تلعب، انت تختار واحد منهم. على كل حال طولت عليكم بالشرح، اي سؤال ثاني يعني حاضر. وحضرت لكم كم مقطع، فد اربع مقاطع فيديو، يا ريت لو تشوفوهم. ولا تنسون الاشتراك بالقناة ولايك للفيديو حتى استمر بعد التقديم الاكثر. طبعا انا راح اضيف لكم بالنسبة للغات الثانية مثل الانجليزي والروسي يعني اغلب المتابعين من هاي اللغات، فراح اضيف لكم ترجمة، والترجمة حتصير تلقائية، وبعد كيفكم اختاروا اي ترجمة تردوها. مع السلامة، باي باي.
Wirkungstreffer.
Volltreffer! Der ging voll durch ihre Panzerung!
euch.